صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ عيدكم مبارك سعيد بكل ما تمنيتو يا ربي، بالصحة والسلامة والرزق وكل ما تمنيتو. اليوم نهار جديد، فيديو جديد، نوريكم روينتي فين وصلت البنات، ودعوا معايا كل يا ربي عوين. كعارفين هنا في الغربة ما كاينش العوين، يدك منك كلشي تديريه، يعني ماشي بحال المغرب. الحمد لله المغرب تجيبي اللي يساعدك واللي يعاونك، هنايا عوينا الله سبحانه وتعالى. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نوريكم فين وصلت الروينه في العوينه، جبد الماعن وغسل الماعن وكلشي، حقاش الكوزينة جيناها وخاص دابا الزمونطه هادي وتخوا وكلشي. نوريكم البنات فين وصلت روينتي، ودعوا معايا كل يا ربي عوين يا ربي. هانتوما البنات شوفوا روينتي، شوفوا الماعن كلشي، هادشي تنغسل فيه، هادشي تنغسل باش اللي لاقت ليا تنخليها. شوفوا la lavande كلشي، هادشي هاد الروينه كلشي تنغسل، هادشي اللي لايق نخليه هنايا. كلشي هادشي خويتو صافي، داكشي باش تلاح الطباصل هادو البنات، كلشي هادشي غادي نحيدو صافي، غندير service مقاد. هادو داكشي اللي لايق خليته غسلته باش غنشفو، وتندير هنايا هادشي كاع اللي لايق درتو هنايا، غسلتو نشفتو درتو هنايا. وهنايا هذاك الشوايه كهربائية درت غطيت، عرفتي الروينه في العوينه، الماكينة القهوة هاد القاعة كانت فيها الزيت، يعني حتى البارح غسلتها، عرفتي الروينه يا البنات. هنايا كلشي الكيسان خويت، بقى لي هادشي اللي غنلوح اللوح. شوفوا هنا البنات جمعت هادشي كاع، هادشي غادي نلوحو. ها هي الميكا اللي جمعت فيها كلشي داكشي اللي غادي نلوح، هي وهادي كلشي هادشي غنلوح. يعني حيدت عليا بزاف تاع الحوايج لحتهم باش ما يبقاش ليا داكشي الروينه. الحاجة اللي ما لايقاش ما عندي ما ندير بها، بحال هاد الديكورات غادي نحيدهم، اللي تباعت تباعت، اللي ما تباعت صافي غنحيد عليا هادشي كله. وهادشي اللي كاين البنات، يعني الروينه. ونوريكم الكوزينة كما قلت لكم البنات، الروينه في العوينه. وهنايا نسيت داك النهار ما وريتكمش، خدينا ال box وخدينا سميتو، نسيت كنا مبرزطين وكنت انا وراجلي، ما كاين لا عوين لا والو، داكشي ثقيل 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 ثقيل. ايوا انا نوريكم البنات، هذه هي الكوزينة البنات، باش نوري لكم كلها، نخليها لكم مفاجاة ان شاء الله تتمونطا. هنا البنات هذا هو ال box اللي خديت، box شفتوا شحال فيه، يعني شحال فيه؟ 5 مليمتري، باش يكون الزجاج ديالو. هذا علاش الزجاج؟ باش يكون الزجاج غليظ. ننصحكم البنات تاخذوا ال box ديما يكون الزجاج ديالو غليظ باش ما يتهرس ما والو. هنايا البنات خديت الرشاشه، عرفتوا تبان لكم، عرفتي تكون مربعين وفيها هذه ديالها حتى هي، الا بغيتي تستعمل الفوقانيه تستعمليها، بغيتي تستعملي هذه تستعمليها. وهنايا البنات هذه هي الصباغه ان شاء الله اللي غادي نصبغوا بها الجليج، هي هذه شكل مكتوب البانيو، بحال الزمالطو، بحال يعني الصباغه شي ترد البانيو وديرها فوق الجليج. هي هذه الخضرة راجلي اللي غنستعملو ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين. وخدينا حتى داك البيانو تاع اللي تيدار فوق الكوزينة، ولكن هذاك ان شاء الله غنوريكم فاش تكون تتمونطا. ايوا البنات هادشي اللي كاين، يعني هادشي اللي خدينا. وهذاك البيانو خلينا في الكراج لتحت لان ما كاينش القياس فين غادي نديرو. هانتوما تبان لكم كوزينه من اللور، كنبغيت ندير لكم مفاجاة حقاش الاخرين الطرف الاخرين خرجناهم من البالكون. ايوا هادشي اللي كاين البنات، دعاو معايا كل يلاه عوين، يعني هادشي اللي كانوا. نوريكم هادو تاع العطريه حكا، هادو البنات تا هما ديال العطريه، كلشي غنحيد عليه هادشي كلشي غادي نلوحو. غندير ان شاء الله العطريه من بعد غنديرو في المجوره، لان الكوزينة اخرى فيها المجوره. وهاد السكافاري فيه هادشي العطريه، كلشي هادشي غنقاد هاد الروينه، كلشي هادشي غادي نحيدو نقاد داكشي، كلشي غيتخزن، كلشي ما غاديش يبقى يبان. ايوا هادشي اللي كاين دابا، كلشي راه تنستف فيه، تنغسل ونحيد ونقص عليا، يعني هادشي فيه تامر. واخا الكوزينة والله الا العذاب الاليم، بعدا الدوش وحاجكم الطواليت جمعت داك الشيء اللي تصبن تصبن، اللي حيدتو عليا تحيد. ايوا هادشي ما كاين البنات. شنو نقول لكم، والله الا في حق الحاجة اللي بغيتي تقادي فيها تماره فيها، ولكن الحمد لله الحمد لله، اش غيدير الواحد، الحمد لله. اش غنقول لكم، ما عندناش، ما كاينش البديل، يعني ما كاينش هنا العوين، يعني الحمد لله على اي حال. اي واش غندير، هادشي اللي كاين. ودابا صافي، ان شاء الله غادي نكمل هاد الشيء، نحيد عليا بعد هاد نص النهار كلشي، نحيد عليا هاد المواعنات باش ان شاء الله في العشية يبرد الحال. وتشوفوا داك السكافري هذاك اللي فيه العطريه، داكشي كلشي غنقاد داكشي العطريه في القراعي ونغسلهم ونقادهم، حقاش هنايا ما يبقاش عندي l'espace. خاص هادشي نحيدو تاع الماعن باش يبقى من بعد القريعه تاع العطريه باش نقاد لي لايقة لايقه، لا ما لايقاش اللوح. يعني البنات، هذه نصيحة مني، الحاجة اللي ما لايقاش حيدوها عليكم، بلا ما تبقى تجمع عليكم باقش، تتولي الروينه في العوينة وتتبقاش كوزينه تبان زوينة وتتولي الحالة حاله الله. ايوا هذه هي النصيحة اللي نقول لكم البنات. وش نقول لكم، نهاركم مبروك وعواشركم مبروكه بكل ما تمنيتوا يا ربي، بالصحة والسلامة وطول العمر. ودعوا معايا البنات يكون لي ربي عوين، وغنشارك معكم ان شاء الله مرحلة بمرحله، حقاش نهار الجمعة ان شاء الله راجلي هو وداك السيد غادي يزمونطيو هاد الكوزينه، غادي يحيدوها باش بدا الراجل يخدم يصبغ هاد الشيء، عاد ان شاء الله تمونطا. نتمنى من الله تحيد عليا هادشي في ال week-end باش نرد ميعناتي ونستف كوزينتي اللي حقاش غادي نبقاو بلا طياب بلا والو لمدة تاع 3 ايام. غنديبانيو باش مقسم الله اللي عطا الله، يعني باش ما يكونش البوطه خا الفرارين، ولكن ما غاديش يقضي بحال البوطه، يعني الواحد تيعدي اللي كان تيقضي به، لان هذا هو المشكل تاع الكوزينه. ايوا هادشي اللي كان البنات، نهاركم مبروك وخليت لكم الراحة واعانكم الله. مع السلامة البنات.